عليكم، حنايا جالية مغربية جايين للامارات هادي 6 شهور، 6 شهور حنا هنايا بلا خدمه، جايين عن طريق الدولة concours وهمونا خدمات بلا piscine ات وبلاصه مسكن ودوام مزيان. حتى اللي جينا لهنايا لقينا راسنا حتى شي مسؤول ما تيجي عندنا يهضر معانا. دابا بقوة الولينا تنعانيو وفكرتنا ما عندنا لا فلوس لا والو. حنايا غاديين لل terrain على ود 20 درهم. واش حنا جايين نشجعو هنايا؟ حنا جايين نخدمو على راسنا، ولينا جايين نشجعو قاطعين 550 كيلومتر على ود 20 درهم. راه ولينا تنعانيو بزاف، تنطالبوا من الناس المسؤولين يلتفتوا اتجاهنا، راه حنا تنعانيو. واحد الدري منا حماق ولا تيمشي غادي هكا في الماء، ما بقاش يهضر، ما بقاش ياكل. راه معاناة كثيرة وعندنا أدلة. عاش الملك. اخويا نقول لك واحد الحاجه، المخير فيهم هنا راه ماشي جايين حنا جايبين لنا البطالة ديال المغرب. المخير كان خدام خدمة زوينة في بلادو وعايش الحياة الكريمة، صحاب الدبلومات، صحاب الاجازات، صحاب البكالوريات، عباد الله طاوش بالقرايه، جايبين ويخدمونا هنا 6 شهور وحنا جالسين اسيدي، 6 شهور وحنا جالسين بلا ماكله بلا والو. واش حنا مولفين ناكلو في بلادنا الروز عباد الله؟ كلينا الروز السيمانة الاولى راه قهرنا في بلادنا، كاين اللي مرض، كاين اللي تصاب بازمات صحية، دينا للسبيطار، حتى واحد نص منا في السبيطار عباد الله. الدراري ولاو تيخرجوا يطلبوا شي ساعة وتا نهار يديونا للحباسات، ولا الحباسات لا والو سيدي هنا. من حنا غنعيشوا؟ نتوما تخدمونا، جيبونا خدمونا، ما بغيتوش تخدمونا عطيونا خويا المصروفات ديالنا نرجعوا لبلادنا. راه كاين اللي والديه ماتوا ما شافهمش، الدري راه مو ماتت ديك النهار، حتى واحد ما بغى يعطيه باش يمشي. فعلاش تشبعوا ليه الدراري؟ شحال شبعوا؟ يلاه شبعوا 50 درهم، اش يشري بيها 50 درهم؟ انا ما ديكش من هنا لابو ظبي. هضر معاهم اخويا. خويا بحال راه باينة بلا ما نشكيو عليكم، التجئنا لجميع الواجهات، السفير تيضحك علينا. واش حنا ما عندنا سميتها هاد الكونغو الديمقراطي ولا سميتها انغولا. البارح جا الرئيس ديالهم شلعهم في قصر الرئاسة. حنا ما عندنا اللي يهضر علينا، حنا كلاب، لا لاحونا باعونا بحال باعوا الخرفان. جينا لهنا في المجاري حاجة الخرا والناموس وكاع البكتيريا، ما خلينا ما كلينا، تنفطروا بالعدس، كاين شي فطور بالعدس في العالم. الجوع هذا هو الانتحار صافي. ما عندنا لا من لا الباطع. بعد عام ونص، بعد عام ونص وحنا كنساينو في هذا ال concours، كنتمناو كنطلبوا من الله باش اننا نجيو لهاد البلاد هادي. منين جينا تصدمنا، دابا هادي 6 شهور عاوتاني، نقول عامين دابا دقيق مازال ما داروا معنا حتى لعبه، لا ماكله لا حتى لعبه. كما عاودتكم الدراري salaire 800 درهم كيعطيونا هادي 6 شهور، ما صيفطوا لا لوالدينا لا حتى لعبه، بقينا ضايعين في هاد البلاد. جايين عليهم 20 درهم من هنا لدبي، ضاربين 550 كيلومتر، مازال ما كاين حتى حاجة اخويا. لا سفير دار معنا شي حاجة، عينا ندقوا البيبان نسدوا في وجهنا كلش. حنا كنطلبوا من المسؤولين جميع الجهات باش يشوفوا لنا شي حل. الشعب المغربي partager هذا الفيديو باش نبانوا جميع المسؤولين، وكنطالب الدراري والشباب المغاربة باش ما يلتجئوش لهاد ال concours ات هادو. هذا هو الحل. السلام عليكم. نديرو معنا شي حل راه نبقاو ندريسيو في هاد البلاد. الله يعطينا المؤبد هنايا، انا راه عيبه، الله يعطينا المؤبد، ديروا معنا شي حل. ضروري اخويا واحد الله العظيم، الجوع والماكله، لا ماكله زوينة لا عيشه زوينة لا حياة زوينة في هاد البلاد هادي. تيجيبونا داونا هنا القرى والمرجان، جابونا سكنونا حدا السبل، حدا المجاري اللي هو الواد الحار عندنا في المغرب، هذاك سميتو المجاري تيقولوا ليه هنا. مسكنين لا ريحه زوينة لا والو. الدري مسكين حماق، راه هو عندنا في البيت تما حماق، مخير تما يتلاقوا لينا. يا ربي دير شي تاويل يا ربي من عندك، يا ربي بغيت المسؤولين يشوفوا من حال باش حنا شباب. دابا حنا ملتجئين لدبي مع الاوغنديين. شو الجالية اللي ولينا تنتخلطوا معاها، شو الحياة اللي ولينا تنعيشوا، شوف جل الشباب تبارك الله. الله ميزة الشباب، الشباب، الشباب. شي الشباب ها انت كلهم تيعانيو، ما لقيناش الحل. اخر واحد دارس هنايا عنده شهادة بكالوريا، اخر مستوى دراسي شهادة بكالوريا، والناس في اوج العطاء نتاع المستقبل ديالهم تيضيعوه هنايا ما بين 20 و 30، احسن سن نتاع الانسان. خويا الله غالب، قطعنا كاع البيبان، قطعنا كاع البيبان. السفير كيتمنيك علينا، كل مرة كيقول لنا سيروا كذا، كل مرة كيعطينا وعود كيقول لنا غتخدموا سيروا صافي كونوا هانيين، غتخدموا الخدمة اللي غتجيبوا لكم هنايا. الله غالب، قطعنا كاع البيبان وكل عليهم الله. الله كبير، الله كبير، الله ياخذ فيهم الحق. وين الله ياخذ فيهم الحق، هما اللي جابونا وكرفسونا هنا. خويا راه ماشي راه المشكل ماشي جوج الناس ولا المشكل راه 300 مغربي، 20 300 واحد، 300 واحد. راه الناس كانت، الناس كانت كتقرا، الناس راه كلشي دابا كلشي ضرب النفس دابا. الا بغيت ترجع المغرب غتعاود كلشي من الصفر. راه كنتمنى، ماشي كنتمنى، راه ضروري الدولة خاصها تدخل من جلالة الملك، من وزير الخارجية، الصراحة اللي غادي يرجع خاوي من الامارات كنصلو غادي يرجع، اقسم بالله العلي العظيم حتى غادي يحمى. المستشفى المجاني والله حتى غادي يحمى. حنا تجمعنا في هذا السكن لا علاقة، غنتجمعوا في السبيطار الحمى. السلام عليكم. معظم الشباب هنايا ما تيصيفطوش والديهم، كاين اللي تاما، كاين اللي مزوجين، كاين اللي نواو المستقبل هنايا وصدق كلشي راسو. السلام عليكم، الله يجازيكم، الله يجازيكم بخير، ما ساعدونا خويا. 6 شهور بلا خدمة بلا والو. واخويا انا كنعاني في المغرب 12 عام وانا في الزنقة، جات الامارات الناس ما غنديرو شي حل وما لقينا والو، ما خلينا عند مشينا للادارات، مشينا عند السفير، ما خلينا فين مشينا، كنعاني واخويا. مشينا عند الناس الكبار تيقولوا لنا واخا، تيكشفوا لنا في التقارير ديالنا، كنمشيو نفس الهضرة كتعاود ونفس الهضرة. الله يجازيكم بخير. وعاش الملك، وجا الملك، مشينا عندهم ندوي معاه ما خلاوناش، ومشينا للجامع ما خلينا فين مشينا نتلاقاو معاه، ما بغاش يعاونونا خوتي يعاونونا. ولا اللي كان في المغرب اخويا تجلاو علينا 6 سنين عقود، خرجنا لهنا تسبوا علينا، قال شي سيتو المغرب نساوه. كنمشيو للعظات قلنا موتوا قولوا اشهد ان لا اله الا الله وعاش الملك. شوفوا من حالنا، الله يرحم لكم الوالدين. المدير ديال الشركة اللي جابنا ديال الشركة سيكوريكا العفيفي، باش جينا وهضرنا معاه قال لنا كان فيكم الخير، بلادكم هي الاولى تشدكم ما تصيفطكمش هنايا. وهذا حنا كاملين بقى فينا الحال، الدراري تبارك الله راهم قارين وكاملين الدبلومات ديالهم البكالوريا ديالهم. تنقول دار لنا شي حل راه غتوصلوا شي حوايج اللي خايبة. وبكل خلاصه خير كلشي طار، صبروا حين ما نصبروا، وحنا اخويا نبقاو نصبروا تتجي فينا الضربة وما تيصوروا الفلوس، حنا تنطلعقوها في صحتنا. المخير دابا مريض، بنادم كان تيوصل 100 كيلو ولا شي 65، بنادم عرفتي كيعزلوا النكعه ديال الشباب من المغاربة، جابونا هنايا. المخير كانت عنده هيئة ديال ما جسمانيه مستوى هائل، ولينا ضعافينا يا عباد الله، ضعافينا الخوت، وارحمونا وارحموا عزيز قوم دل الخوت. وهذا ما كان. كلمة ليش راه هضره خايبة، انا نبقى نفصل الهضرة وما قلتهاش. والله راه كلها تقالت ما.